بسم الله. بيم جاب هاد الجمعة بزاف ديال العروض وبزاف ديال الادوات والالات المنزليه. نبداو بهاد les bols هادو اللي فيهم ثلاثة الاحجام، الكبير والمتوسط والصغير، وربعه ديال اللوان. هاد اللون ال gris واللون هاد ال grenat ولا bordeaux، ال rose وواحد le bleu. الصغيرة ال bol الصغير 5 دراهم، المتوسط 7 دراهم والكبير 9 دراهم. هما الاحجام بثلاثه، الكبير والمتوسط والصغير، والالوان بثلاثة راه بانوا لكم. كاين هاد المغرفه ب 13 درهم، وهاد الحكاكه بالبواطه ديالها ب 10 دراهم، زوينه، فيها ربعه د الالوان حتى هي، ال gris وال rose وال grenat وال bleu، نفس الالوان اللي كاينين في ال bol. كاين هاد القطاعات هادو ب6 دراهم، هادو اللي فيهم هاد الشريطات ديال البطاطا ولا المهم كيجيبوا الخضر فيهم هادوك الشريطات. وكاينه اللي simple ديال العجينة ب9 دراهم اللي كتقطع العجينه. هاد الباطه ديال البيض فيها كتهز 12 بيضة ب 8 دراهم. كاين الكوكوط، كاين الكسكاس، ال hachoir، الكيسان، بزاف ديال العروض في هذا الفيديو. هاد الباكيه د الكيسان عجبوهم الناس بزاف، حيت كاين جوج باكيات، هادي اكثر وحده عجباتهم الناس، 45 درهم ستة د الكيسان. شوفوا كيف دايرين زوينين. وكاينين هادو عاديين 20 درهم باكية فيها ستة. هاد النشافه ديال الربيع والنعناع والخس، المهم الورقيات، ب 25 درهم، فيها ثلاثة د الالوان هما هادو اللي كتشوفوا. بانت لي الجودة ديالها زوينه، البلاستيك ديالها زوين وكبيره ماشي صغيرة وثمنها مناسب، حيت هادو من فوق 40 درهم، 50 درهم، 60 درهم في الاسواق الاخرى. كاين هاد المجموعة حتى هي عجبتهم الناس، كاين البنيتات ود الوليدات. هادي د الوليدات في اللون الازرق فيها جوج بواطات، البواطه الصغيرة اللي ما عالياش وهاد البواطه الكبيرة اللي عاليه، وهاد القريعه اللي ديروا فيها الماء والعصير ب 35 درهم. هاد المجموعة كلها ب 35 درهم. هذا اللون د البنيتات، نفس البواطات والقرعه غير اللون مختلف. هاد القطاعات ب20 درهم، فيهم ثلاثة د الالوان هما هادو اللي كتشوفوا، الاحمر والبيض والخضر، وفيهم واحد الجليده من التحت باش ما كيزلقوش فوق سطح العمل، وفيهم واحد الصفايه في الجنب. حتى هما البلاستيك ديالهم زوين. وكنذكركم ديما ديروا like للفيديو الا عجبكم ولقيتوه مفيد. شكرا على تعاليقكم ولايكاتكم. هذا بيم الرباط اكدال، وراه نفس العروض في بيم المغرب كامل، العروض راها وطنية. كاين هاد ال mixeur 230 درهم 3 في 1. هذا فاش جابوه العام اللي فات طاروا به الناس، ما بقاش. دابا راه جابوا منه بزاف وباقي كيشكروه الناس، والله اعلم، انا ما مجرباهش، غير كنقول لكم الاراء ديال الناس. داكشي باش كنقول لكم ارائكم كتفيد بزاف الناس. فيه hachoir، فيه mixeur plongeant، فيه داك الطراب والكاس ديالو. هنا الناس اللي جربوه في اليوتيوب كيعطيو رايهم وعجبهم. هاد البواطات 25 درهم، راه معروفين، كنلقاهم حتى في المحلات وفي الاسواق الاخرى. بواطات ثلاثة كيجيو ثلاثة ب 25 درهم. هانتوما كتشوفوا الاحجام، كيجيو عموديين طوال ما يشدوش البلاصه، زوينين. كاين هاد الشكل هذا من البواطات، وحده كبيرة وحده صغيره، الكبيرة ب 15 درهم والصغيرة ب 13 درهم. كيتسدوا مزيان، البلاستيك زوين. كاين هادو جات قرعه طويله، المهم بواطه طويلة وبواطه صغيرة، وجاو بجوج د الالوان. البواطه الطويلة ب 15 والقصيره ب 10 دراهم. وهذا اللون الثاني ال gris. هادو السطيلات بيم كيوجدنا الرمضاني ان شاء الله. السطل الصغير ب 12 درهم والكبير ب 23 درهم، وجا بربعه د الالوان هما هادو اللي كتشوفوا، ال mauve وال vert، orange، ال bleu. هذا السطل الصغير. كاين هاد المقله المعروفة كدير 90 درهم عندهم دابا، الماركة ديال دوتشمان. هادي فين ما مشينا كنلقاوها، كيبقى غير اختلاف في الماركات. كاينه في مرجان، في كارفور، اسواق السلام، في المحلات د الماعن. البرمة والكسكاس ديال بيم كلشي كيشكرهم، 250 درهم. كاين. كيهز 8 يطرو هذا اللي جاب هاد المرة، حيت كل مرة كيجيب اختلاف الاحجام والماركات. الناس اللي خداوهم ديما تيشكروهم. هنا واحد السيدة خداتو وكدير التجربة ديالها في اليوتيوب، كتعطي راي ديالها في اليوتيوب، شكراتو بزاف وقالت لك تيتسد مزيان، ما تحتاجوش تقفلوه بشي حاجة، كيتقفل مزيان، ما كيبقاش يخرج ديك البخار من الجناب. كاينه حتى هاد الكوكوط اللي رجعت معروفة دابا، الداخل ديال هاد الكرانيت، الداخل كحلة بحال مقلة طيفال ومن برا inox. جابها هاد المرة ب 8 يطرو، حيت كل مرة كيجيب حجم وقياس في شكل. الماركة ديال دوتشمان والقياس ديال 8 يطرو. وها هي واحد السيدة شراتها هي بالضبط، حيت كل مرة كيجيبها بيم. شفتوا كيف الداخل ديالها كحل ديال الكرانيت ومن برا ديال inox. ديروا غير كوكوت بيم في اليوتيوب، وكاين الناس اللي شراوها الله يرضي عليهم، اللي شرا شي حاجة راه كيشارك تجربته، كينفعونا بزاف هاد الناس اللي كيشاركوا تجربتهم. هاد القياس جا دابا ب 550 درهم 8 يطرو، حيت الثمن كيختلف على حساب القياس. ونوريكم نخلي لكم الصوت ديال الصفاره د الكوكوت. عاودي سيدي الصفاره وعاودي سديها مزيان، غادي تصفر لك. هانتوما كما كيبان لكم معايا هاي غتصفر. اللي ما صفرتش لك عارف انها غير ما تديهاش مزيان تعاود تبيضها وغادي تصفر لك. صافي هنا نبين اسم القناة باش نعطيها حقها، حيت خديت الفيديو من عندها. وهي تبارك الله عليها طيبات الغدا ديالها وبقاو مقابلين به. كاين هاد العجانه هادي، شحال ما جابوا هاد العجانه بهاد الماركة هادي ديال هوفمان ب 899 درهم، راه نقصوا منها، كانت 1000 وشي حاجة، 1050 درهم كانت العام اللي فات. واللي مجربها يفيد الناس في التعاليق، الله يجازيكم بخير. كاين هاد جوج ديال الترموسات 150 درهم، حتى هما نقصوا منهم. كاين شي حاجات زادوا فيهم، كاين شي حاجات نقصوا منهم. العجانه والترموسات من الحاجات اللي نقصوا منهم. كيجي واحد كبير واحد صغير، واحد كيهز يطرو 200، واحد كيهز الكبير كيهز يطرو ونص. كيجيو في هاد البواطه ديالهم. ما بين العروض هاد الاسبوع هاد ال hachoir اللي كيشكروه الناس بزاف، الماركة ديال دوتشمان 199 درهم، كيهز جوج يطرو. كيف كتشوفوا ال bol ديالو ديال inox، وفيه جوج ديال هادوك الماس اللي لداخل، واحد فيه 4 ديال les lames وواحد فيه جوج ديال les lames. كياخذوا هذا الناس بزاف. وكاين شفتو حتى في المحلات على برا، حتى في المحلات ديال الماعن كاين. هاد الطحانه هادي حتى هي رجعت معروفة ب 350 درهم، راه نقص منها بيم، كان كيجيبها ب 400 درهم. وحتى هي كاينه في المحلات، كيشكروها الناس بزاف، تيقول لك صحيحه، فيها 1200 واط. كاين فيها الكبيرة والصغيرة، بالحق بيم جاب غير هاد القياس هذا دابا في المحلات، شايفه انا الكبيرة والصغيرة ديالها. هذه كتهز 150 غرام. هاد الميزان ب 90 درهم، كيخدم ب les piles. هذا سبق البيم جابو العام اللي فات، اللي خداتو وتفيد الناس في التعاليق، الله يجازيكم بخير. هاد الاله اللي كتطلق الورقة 130 درهم، الماركة ديال دوتشمان، هذه راه معروفة وموجودة، غير كيكون اختلاف في الماركات. الاكثرية اللي كاينه في السوق الماركة د امبريال، هذه دوتشمان مبدله شوية، حتى هي سبق البيم جابها العام اللي فات. هاد الثلاثة ديال les moules اللي كيدخلوا الفران ب 90 درهم، ثلاثة الكبير والمتوسط والصغير. وكاين هاد العصاره اللي فيها جوج جهات 250 درهم، حتى هي نقصوا لها في الثمن، العام اللي فات جابوها اكثر من هذا الثمن. صافي كنختم بها، وكنتمنى الفيديو يكون عجبكم وقدم لكم افاده، وتشاركوا في القناة وديروا j'aime، والى فيديو مقبل ان شاء الله.